OK، عطينا ال définition ديال la continuité باش ما نتلفش ال programme اللي كنت باغي نمشي عليه. D'accord, donc عطينا ال définition ديال la continuité، غادي ندوز دابا la représentation graphique. OK, donc هنايا فين الاغلبيه كيتسالاو لهم. OK, donc غندير واحد، donc ما عرفتش واش، OK, donc نمشي هكا، نتوما غادي تنظموا داك الشيء. Donc وصلنا لهاد la partie دابا اللي هي la représentation. Graphique ديال، bien sûr نهضر على les fonctions à deux dimensions باش نمشي ل 3 dimensions. يلا، donc rappel، donc غير نعطيكم واحد التفكير، تذكير. Donc التذكير، الا كانت عندك soit f une fonction définie de DDF vers R, donc les fonctions numériques اللي كنتو كتخدموا بهم, et soit R2, وغادي ناخذ le plan muni de la base orthonormée, donc R2 muni d'une base orthonormée. OK. Donc, نسميها OIJ. Donc, la courbe, donc, la courbe représentant F, donc la courbe représentant la fonction ديالي هو en fait l'ensemble, et l'ensemble c'est un ensemble, ok, et l'ensemble des points, donc l'ensemble des points de coordonnées x, f de x. C'est bon? Donc, نحط لكم un exemple. Et donc, نتوما par exemple une fonction quelconque. هذا هو la courbe C de f ديالها. Donc, à chaque point هنايا x correspond واحد f de x ولا y. Donc, l'ensemble ديال هاد les points, il forme un ensemble اللي هي la graphe. OK. غادي ندير واحد المثال وبه غادي نفهموا كيفاش كن dessiner les fonctions à deux dimensions. OK. Donc غادي نحاول نرسم، ما تخلعكمش، donc f de x y est égal à l'exponentielle ديال moins x au carré moins y au carré. خلاص، الا سولتك على ال domaine de définition ديالها شنو هو؟ هذا هو R au carré tout entier. C'est bon. يلا، الا بغيت نرسم هذا، donc هاد la méthode عقلوها. Donc خصني bien sûr à deux dimensions، شحال خصني نرسمها في 3 dimensions. OK, donc غادي نقول soit O i j k هو la base ديالي، un repère orthonormé direct اللي غادي نرسم به. OK، ديال l'espace. Donc شنو هو l'ensemble ديال les graphes او la surface اللي غادي نرسم؟ Par définition شنو قلنا؟ هي l'ensemble x y z qui appartiennent à R3 tel que z est égal à f de x y. OK، يعني غادي نحاول نرسم هاد les points هادي. Donc هاد S de f كتسمى la surface ديال représentant la fonction ديالي. OK، يعني z هي f de x de y، يعني z هي هذيك l'exponentielle ديال moins x au carré moins y au carré. Donc شنو كنلاحظ؟ هذه هي 1 sur l'exponentielle ديال x au carré plus y au carré. Donc اول remarque على z، مالها؟ Est toujours inférieur ou égal à 1 و bien sûr elle est supérieure à 0. OK, donc la surface ديالي فين غادي تكون؟ غادي تكون غير entre 0 et 1. C'est bon؟ متفاهمين؟ واش متفاهمين؟ لا سي النار، زعما les fonctions هما اللي خصهم يفرحوكم، ينشطوكم. OK، سير على الله، يلا سير. هنا عندي z، هنا قلنا عندي x، هنا عندي y. C'est bon. Donc اللي كنعرف كما قلت لكم بان هاد la fonction ديالي غادي تكون entre 1 et 0، يعني مثلا نفترض بان هذا هو 1 وهذا هو 0. C'est bon. Donc اول حاجه غادي ندير، غادي نرسم. ce qu'on appelle les courbes de niveau. شنو هو les courbes de niveau? C'est-à-dire كتاخذ z est égal à une constante وتبدل هذيك la constante وتشوف هما دوك الخطوط. Donc غنشوف الا لقيت شي تصويره هنايا، الخطوط اللي كتشوف مثلا في الجبل، فاش كتبغي تطلع شي جبل كتلقى واحد les courbes de niveau. OK, donc نعطيكم واحد l'exemple. En fait, هذوك les courbes de niveau هما اللي كيعطيوك واحد الفكره على la fonction ديالك. OK, par exemple, OK, donc par exemple هنايا هذه image ديال les courbes de niveau. OK, donc هنايا شنو كيقصدوا؟ هنا كيعطيك la hauteur. Donc en fait هذا راه 3 dimensions. Donc انا كيفاش كنقرا هاد la carte هادي؟ En fait هنا بحال اللي عندك واحد الجبل، واحد في 1012، واحد في 1016. Donc خصك تخيل واحد الجبل غا طالع، وهنا عندك 1008. OK, donc هاد les courbes هادو راه هما pour z constante. كنعتبر z constante وكنرسم هذاك le plan اللي كيقسم لي مثلا الجبل. OK, donc نشوف الا لقيت شي exemple واحد اخر كيتسمى. OK, d'accord, donc نخدموا على هذا l'exemple هذا النيت باش ما نضيعوا الوقت. يلا، donc غادي نعتبر par exemple قلنا z est égal à 1. Donc هنا قلنا ال plan هذا هو اول plan اللي غادي نرسم هو z est égal à 1. Donc خصكم تخيلوا معايا شي شويه هنايا. OK, donc هذا plan. يلا، pour z est égal à 1 شنو عندي؟ Pour z est égal à 1 شنو تجيني l'équation؟ هي l'exponentielle moins x au carré moins y au carré. D'accord? Donc كطلع اللوغاريتم غادي تجيك x شحال كتساوي؟ X كتساوي y كتساوي bien sûr 0، يعني هو le couple 0 0. مفهوم هادي؟ Donc كطلعوا bien sûr اللوغاريتم من هاد الجهه، اللوغاريتم هنا، اللوغاريتم هنا، تجيك x au carré plus y carré est égal à 0. Ça veut dire x est égal à y est égal à 0. يعني فاش في le plan z est égal à 1، هذا هو le plan z est égal à 1 هو هذا، شنو عندي؟ التقاطع ديالي مع ديك la courbe هو واحد النقطه هنا، bien sûr 0 0. انا عطيتك غير x و y، وشنو هي z؟ Z هي 1. OK, donc التقاطع ديال la courbe ديالي مع هذا le plan 0 0 1، OK، هو واحد النقطه. C'est bon. ندوزو une autre valeur de z. مثلا ناخذ z 1 demi، حيت قلنا z il est inférieur à 1، ناخذ 1 demi. يلا، شنو غادي تجينا؟ تجيني 1 demi est égal، donc هذه pour z est égal à 1 demi، هذه pour z est égal à 1. يلا، تجيني exponentielle moins x au carré moins y au carré est égal à quoi? تجيني x au carré plus y au carré est égal à log de 2. وهذه l'équation ديالاش؟ Bien sûr ديال ال cercle. L'origine، ال centre ديالها هو l'origine و le rayon ديالها هو racine log de 2. يعني التقاطع ديال le plan ديالي مع la courbe هو واحد الدائره. Donc خصك تخيل واحد الدائره في ال plan x y دايره بحال هكا. هذا هو التقاطع ديالي مع la courbe. C'est bon. نحن ناخذ z est égal à carré باش نشوفوا. Donc هنا خصنا غير imaginer، après خصنا غير imaginer كيفاش تكون الداله. يلا، الا كانت k par exemple، donc شنو غادي تجيني l'équation؟ غتجيني x au carré plus y au carré est égal moins log de k، ياك؟ الا عوضتي كلشي غتجيك moins log de k. C'est bon. Donc هذه شنو هي l'équation ديالها؟ L'équation ديال cercle d'origine 0 0 و le rayon ديالها هو racine ديال moins log de k. C'est bon. وشنو كنلاحظ هنايا؟ كنلاحظ ان الا كانت k غاديه وكتكبر، le rayon ديال ال cercle شنو كيفاش كيوقع له؟ غادي وغادي يصغر. C'est bon. غير انطلاقا من هاد la formule اللي درت لكم هنا، من هاد la formule هادي كنلاحظ بان k، خلاص k، باش ما تقوليش ال moins كذا مع الجذر وكذا، راه k راه elle est inférieure à 1. كنعرف بان اللوغاريتم راه négatif فاش يكون k inférieur. C'est bon. Donc ناقص مع ناقص تعطيني le rayon positif. مفهوم الدراري هادشي اللي هنا؟ واش c'est clair بالنسبه لكلش هاد la partie هادي؟ OK, donc كاين واحد شويه ديال ال retard في الصوت، كنوصل لكم شويه معطل. D'accord, يلا دابا غادي نتخيل هادشي. شنو قلنا؟ الا كانت un demi، كل ما كتطلع كتكبر الدائره كتصغر. يعني الا طلعت فوق un demi غتعطيني واحد الدائره بحال هكا par exemple. زدتي طلعتي الفوق تعطيك واحد الدائره صغيره، الا وصلتي الان تولي نقطه، وهنايا غادي وكتكبر. الا هبطتي من k كبرت. Donc شنو كتلاحظ؟ التقاطع ديال la courbe ديالك هو شي حاجه دايره بحال هكا، بحال شي فراشه. انا نعطيكم ال dessin، هذا هو la courbe ديالك اللي كتقلب عليه. OK، الا بغيت نعرف les asymptotes، يعني في plus ou moins l'infini شنو كيوقع، نحسب la limite. Donc غير باش نعرف واش كتقطع le plan x y ولا كتبقى غاديه معاه. Donc بحال الا عندك واحد الملايه وفي وسطها واحد العمود، OK، في l'axe z ديالها درتي واحد العمود. Donc باش نعرف les asymptotes، نشوفوا غير les asymptotes واش كتقيس le plan ولا ما كتقيسوش. Donc الا مشيت plus l'infini moins l'infini، donc la limite ديال x y في l'infini، donc infini infini، شنو كنلاحظ؟ La fonction ديالي كتمشي لل zéro. Ça veut dire بان le plan، donc هذه ça veut dire بان le plan x o y est un plan asymptote، كما كنا كنديرو في les droites asymptotes. Donc est un plan، هنا غادي نهضر على un plan asymptote. OK, donc انا نعطيكم غير dessin باش تفهموا كيفاش داير في l'espace، نخلي لكم في ال PDF. Donc هذه هي la fonction ديالي. OK, donc كتبان لكم بان هذا هو، الا جبتي واحد ال plan قسمتي الاخر تعطيك واحد الدوائر. OK, donc الا جبتي واحد ال plan رسمتي واحد ال plan، هذا هو معنات ال courbe de niveau، كترسم واحد ال plan كيقسم ليا هاد الاخر. Donc شنو هو التقاطع ديال ال plan ديالي مع هاد الاخر؟ عطاك دائره هنايا، دائره غاديه وكتصغر حتى توصل لواحد le point اللي عندي اللي بينا حنايا هنايا. وهنايا هاد la courbe، هاد الفراشه اللي عندي حتى ما كتقيسش le plan x o y، راه كتبقى غاديه معاه asymptote قريبه ليه ولا ما كتقيسوش. C'est bon؟ مفهوم الدراري؟ Donc ديما فاش كنبغي نرسم واحد la fonction كندوز من les courbes de niveau ديالها، هما اللي كيعطيوني une idée، واحد الفكره على la fonction ديالي. شحال في هذا النهار؟ OK، غادي ندير غير واحد l'exercice في هذا الاخر. Normalement les fonctions plusieurs variables كياخذ واحد 10 ديال السوايع، donc حنا راه زربنا عليهم، درنا لهم الزربه ديال حماده موس. يلا exercice، نديرو exercice: déterminer par exemple les courbes de niveau des fonctions à deux variables suivant. Voilà. Par exemple, comme f de x, y est égal à 1 ou x plus y moins 1. عطاني les plans de niveau كيفاش غادي يكونوا. قبيله بينا بان les plans de niveau, ce sont des cercles. دابا هنايا le plan de niveau كيفاش غادي يكون؟ يلا شي مرضي الوالدين. ايوب، انت شحال هادي ما شفتك. بلاتي نبداو من التالي، هذوك التوالا ديما كيبقاو مخبعين لتحت. ساره، ساره والزاير ويونس. OK، انا نحاول ن demander l'activation ولا يطلع الاول. واخا ما تعرفش ماشي مشكل، يعني بيناتنا ما غاديش نسقطك. يلا، حتى واحد ما بغى يطوع. محمد امين، واش غير هز يديك هكاك ولا؟ لا، ما هاش يدي. لا، راه ما طالع هز يديك. صافي. Puisque activé تي micro دابا غيطلع. سير يلا، شنو قلنا في courbes de niveau؟ شنو هي la définition ديالهم؟ هما z tel que z est égal à f de x y، او نسمي حنايا k، واحد la constante k. كنعتبر بان la fonction ديالي est égale à une constante، c'est bon؟ يلا زيد اللي نسميها k وكنحاول نقلب على y. Donc الا حاولت نخرج من هاد la fonction هادي، donc الا عوضتي la fonction ديالك x y ناقص 1 égal k ونحاول نخرج y ديالي، y شحال تكون كتساوي؟ غتكون كتساوي هي هي k plus 1 moins x. OK, donc moins x plus 1. ولا سولتك هذه plus k هنايا، هكا كيما قلت لك كت varier، كناخذها، عطيتك مثلا واحد، عطيتك جوج، شنو عطيك l'équation ديالاش؟ الا عطيت مثلا k واحد ولا k zéro، y قلت ناقص x زائد واحد، l'équation ديالاش؟ ديال droite ولا ديال plan ولا ديال المستقيم؟ معادله المستقيم تعطيك، ياك؟ الا عطيت مثلا par exemple k est égal 0، تجيك y est égal ناقص x زائد واحد، c'est bon. عطيتي k est égal 1، تعطيك معادله المستقيم. Donc en fait, les plans de niveau, ce sont des droites. Donc les droites, bien sûr, غادي يكون la pente ديالهم négative. Par exemple هنايا وانتم ترسموا مزيان، donc يكون بحال هكا بزاف ديال les droites، ماشي غير واحد. OK, donc متوازيين bien sûr حيت عندهم نفس la pente ناقص x. OK, donc هادو هما les plans de niveau في هاد الحاله هادي. ولا رسمتي بزاف ديال les droites، شنو غادي يعطيوك؟ الا سولتك على ال f ديالي، الا بغيت نرسمها، غتكون عباره عن plan. OK, donc غنحاول، هو حيت بزاف ديال les droites هو les plans. OK, donc انا نحاول نعطيكم 3D، نخليها لكم حتى هنايا. D'accord, donc حيد هادشي العجب اللي درت هنايا. Donc كتلقاو شي حاجه بحال هكا. OK, donc على اليمين هذه هما les équations ديال ال niveau او les plans niveau، وهنا هي la fonction ديالي، واحد droite اللي مايل. D'accord, نزيدو exemple واحد اخر. Par exemple f de x y est égal à exponentielle ديال y moins x au carré. يلا هنا شنو هو les plans de niveau؟ عاوتاني غادي نمشي نعتبر exponentielle ديال y moins x carré est égal à une constante k. Donc شنو تجيني؟ تجيني y moins x au carré est égal à log de k. Donc ça veut dire que y est égal à x au carré plus log de k. وهذه l'équation ديالاش؟ Bien sûr, هذه l'équation الى k كت varier، k c'est constante. Donc هذه l'équation d'un parabole, des paraboles. OK, وكتعطي les valeurs ل k وكتحاول ترسم هاد les paraboles. Donc الا رسمناهم غادي يعطيني شي حاجه بحال هكا. Donc نحاول نعطيكم le dessin باش ما نبقاش نخربق تما. OK, donc هذه في le plan x او y. وإلا بغيت نرسمها في 3 dimensions, bien sûr غتكون شي حاجه بحال هكا. راه غادي وانت كتطلع للفوق. هذا هو التقاطع ديال ال plan. هادشي اللي كتشوفوا نتوما هنايا راه هو التقاطع ديال le plan اللي كيقسم لي هاد la courbe. Donc الا شديتي هاد ال plan، قسمتي به la courbe، تعطيك شي حاجه بحال هكا، قسمتي به هنايا تعطيك شي حاجه بحال هكا، وانت غادي، ça dépend de k. OK, bien sûr كنعرف بان k، la fonction logarithme كيفاش دايره؟ دايره شي حاجه بحال هكا، يعني كل ما كبرات ال k كل ما هادو غادي يبقاو يقربوا لبعضياتهم، حيت ال logarithme de k غادي كيقرب les valeurs، ياك؟ مثلا هنايا الا خديتي deux valeurs، كاينه grande différence بيناتهم واخا نفس l'intervalle. الا خديتي نفس l'intervalle هنايا كيبقى يقربوا، كيولي شي قدام شي. OK, donc عليها هنايا في هاد les paraboles هادو بان ما بين هاد ال plan هذا وهذا كاين واحد distance كبيره، ما بين هذا وهذا غادي وكتصغر. C'est bon pour moi؟ OK. OK. Donc, هنايا فهمتي les courbes de niveau. Les courbes de niveau, y est égal à x carré plus logarithme de k. قلنا هاد k c'est une constante. هذا هو التعريف ديال ال courbe de niveau. كناخذ k constante، يعني بحال اللي كناخذ des plans. Des plans كيقطعوا لي هذيك la fonction ديالي. وهذاك التقاطع ديال ال plan ديالي مع هذيك la fonction كيعطيني les courbes de niveau. C'est bon؟ Donc هنايا فاش كنرسم هاد la fonction ديالي كنلقى شي حاجه بحال هكا. يعني عطيتي k par exemple une valeur مثلا entre 0 et 1, 1 demi تجيك شي حاجه هنايا، عطيتيها 1 3 1 تجيك logarithme de k est égal 0. Donc حتى هاد la courbe ديال y est égal x au carré حتى هو داخل. عطيتي k par exemple 2 3 انت غادي، donc كتلاحظ بان عندك toujours des paraboles, une famille de paraboles. وشنو قلت لكم؟ بان les courbes de niveau شنو كيمثل ليا؟ En fait كيمثل ليا، عرفتي اش كيبان لكم هنا؟ كيمثل ليا التقاطع ديال واحد le plan. Donc مثلا هنايا راه بحال اللي كنرسم واحد le plan هنايا وكنشوف التقاطع ديالو مع la courbe ديالي. OK، هذاك التقاطع مع la courbe ديالي شنو كيعطيني؟ كيعطيني هاد اللعيبه هادي، هاد ال parabole. الا رسمتي واحد le plan واحد اخر هنايا، التقاطع مع la courbe ديالي. Donc انا خصني imaginer في 3 dimensions كيفاش غادي يكون التقاطع. Donc en fait غيكون بحال شي حاجه بحال هكا. C'est bon. هذه راه ماشي شي حاجه هابطه هكا، حيت كون كانت هابطه شنو غادي تعطيني؟ تعطيني بحال des ellipses اولا des cercles. هذه راه en fait راه غاديه هكا، غاديه هكا هكا. C'est bon. لا، la courbe de niveau هي هاد اللعيبات اللي بالكحل، هادو هما هادو اللي عندي هنا بوحديتهم، رسمتهم بوحديتهم في 3 dimensions، هما هادو اللي بالكحل، هادو هما les courbes de niveau. C'est bon. OK, donc انا نكتبها لكم هنايا، هادو هما les courbes. D'accord. Ah, c'est bon. OK. مازال مرتاحين؟ ما ناقصكم حتى شي خير؟ خصك imaginer في 3 dimensions. ضروري خصك تخيلي في 3 dimensions. كلشي فهم هاد اللعيبه هادي؟ مازال ما قربوا les contrôles، دابا راه مزيانين، دابا واحد السيمانه كلشي بقى يتشكى عليا. قول لي غير la courbe ديال la fonction. ما فهمتش انا la courbe ديال la fonction، اش غادي نقول لك؟ مالو وايا؟ هادو هما les courbes de niveau، ياك؟ هادو هما les courbes de niveau. OK, donc هاد la fonction exponentielle y ناقص x au carré، التقاطع ديالها مع واحد les plans كيعطيوني هادشي اللي هنا اللي رسمت هنايا. OK, donc انا خصني نتخيل في دماغي شنو هي هاد la fonction، كيفاش غادي تكون quelque التقاطع غادي يعطيني عباره عن des paraboles. Donc انا شنو غادي ندير؟ كنرسم les paraboles غير بوحديتهم. Donc تخيلي هاد الرسم اللي هنا ب 3 dimensions ما كاينش. Donc تخيلي غير des paraboles غاديين هكا، des paraboles غاديين هكا. OK, و après غادي تلوني الاخر باش يبان لك هاد la fonction ديالي، حيت l'ensemble ديال هاد les courbes de niveau الا رسمتي des paraboles قرابين بزاف لصقتيهم غادي يعطيك هادشي اللي بالخضر. D'accord? ما عرفتش واش عرفت نشرحها ولا ما عرفتش. غنديرو exemple واحد اخر، نديرو exemple واحد اخر. يلا انا نعطيكم دابا نتوما تصوبوا لي هادي. F de x y est égal à logarithme, par exemple, ديال x moins y au carré، العكس ديال هادشي اللي درنا دابا، x moins y au carré. اول حاجه déterminer ال domaine ديال définition، هي اول حاجه خصني نحدد شنو هو ال domaine ديال définition. هما x y appartient à R carré Z tel que x ناقص y au carré مالا supérieur strict à 0. OK, او لا x y appartient à R carré tel que y carré est inférieur à x. Oui, هادشي اللي بالخضر اللي هنايا كنهضر، هادي هي la fonction ديالي، هادي هي la fonction ديالي، هادشي اللي عندي بالخضر والحمر، ماشي هاد les courbes. هادو كيتسموا des courbes de niveau، هادو راهم des courbes de niveau بوحديتهم، رسمتهم بوحديتهم. OK, وبزاف ديال les courbes de niveau. كيعطيوني la fonction ديالي. يلا يلا، بغيت دابا نرسم هادي حتى هي، غادي نستعمل نفس la méthode. Donc غنحاول نقلب على les courbes de niveau، يعني tel que logarithme de x y moins y au carré égal à k. يلا سير، شنو غادي تجيني هنا؟ نطلع l'exponentielle، تجيني x moins y au carré est égal à l'exponentielle de k. Donc هنايا soit نقلبوا على y en fonction de x ولا حتى x بدلالة y، ما كاين حتى شي مشكل. Donc y au carré plus exponentielle de k. يعني الا بغيت نرسم y x دلالة y، donc الا بغيت ترسم x بدلالة y كتعطيك en fait des plans بحال ترسم y بدلالة x. Donc الا درت y بدلالة تعطيك des racines، x بدلالة y carré تعطيك des paraboles. OK، donc غادي نحاول نرسم هذه. OK، donc الا حطيتي هنا y وهنا x، donc هاد les paraboles غادي يكونوا شي حاجه بحال هكا، العكس، حيت الا درتي y بدلالة x، الا كانت y est égale à ax carré plus bx plus c، نديرو غير ax carré plus b، les paraboles كيكون شي حاجه بحال هكا، ياك؟ هكا sûr هكا وانت غادي. الا لقيتي دابا x بدلالة y، ce sont des paraboles. Donc فعوض ما تكتبهم في هذا الاتجاه هكا، ترسمهم دابا في هذا الاتجاه هكا، tout simplement غير تقلب les courbes وصافي. Ok. Donc, par exemple, pour une valeur de k est égale à 0, donc كتبدا من هنا، une autre valeur عاوتاني تعطيك شي حاجه بحال هكا. Ok. Donc, هادو هما les courbes de niveau pour هاد la fonction ديالي. C'est bon؟ اذا هنا راه تقريبا نفس هذه، غير غتكون مايله suivant x. الا قلت لك مثل لي هذه، oui. Monsieur، بالنسبة la représentation 3D كتبقى نفسها؟ لا، ماشي نفسها. هنا راه عندك، شوف هنا راه les plans شوف كي غادي، هنا راه les plans راه تعكسوا. شوف غير قارن لي هاد les courbes de niveau مع هاد les courbes de niveau، شنو الفرق بيناتهم؟ هادي راه دايره بحال الا قلتي هاد les plans، les courbes de niveau راه دايرين pi sur deux، يعني بحال تشد la représentation ديالك اللي عندك هنا وتدورها ب pi sur deux. C'est bon زاهر؟ بغيت نسولك واحد ال plan. دابا ديك x تساوي y au carré زائد exponentielle k، خرجت لنا la courbe بحال هكاك، ولكن كون درنا العكس، كون رسمنا y en fonction غتجيك la racine. كنعرف la racine حتى هو راه شي حاجه داير بحال هكا، غتعطيك نفس. ولكن la racine غتجي غير من الفوق، يعني من التحت ما يمكنش ترسم. La racine تجي، بلاتي، x، حنا شنو قلنا على x؟ Y au carré inférieur à x، وهنا عندك تما la valeur absolue. فين؟ هنا عندك y au carré il est inférieur à x، ça veut dire que y entre x racine de x ou moins racine de x. Ok, donc تختار les fonctions racine de x ou moins racine de x، العكس ديالها. مش ديك ال condition حيت كنت مهبط. اه، ولا انت غير raisonner غير بهادي، عندك x كتساوي a y au carré، donc حتى راه بحال هادي، عندك x est égal a y au carré plus b، شي حاجه بحال هكا. Donc غادي يكون des paraboles غير غادي يكونوا مقلوبين شي شويه. صافي. OK، ماشي مشكل. OK سلوى. مسيو، واش بحال اما رسمو x en fonction de y ولا؟ اه، حيت غادي يعطيك نفس la valeur كما قلت للدري، حيت غادي يعطيك هادي راه en fonction، راه لما كتشبه هاد la fonction هادي. الا بغيتي دير y بدلالة x، هادي راه هي la fonction racine. يعني هنايا، donc غنعاود نخرجها هنايا. Donc الا درتي y au carré، شنو غتجي؟ كتجيك y au carré est égal à x ناقص exponentielle de k. Ça veut dire que y est égal à plus ou moins racine ديال x ناقص exponentielle de k. Ok؟ فاش ترسم هاد l'exponentielle، la fonction racine راه هي هذه. هذه la fonction racine، plus racine وهذه moins racine. يعني راه نفسها. Ok؟ C'est bon؟ Ok. ما عنديش la représentation ديال هادي 3 dimensions. Normalement كاين Maple، اللي بغى يتريني شي شويه في هاد les fonctions plusieurs variables، كاين logiciel سميتو Maple هو اللي كيدير هاد les représentations. كاين واحد logiciel واحد اخر سميتو Maxima. Donc بجوج بهم كيديروا هاد la représentation ديال les fonctions plusieurs variables. من الافضل انكم تعلموا تخدموا بهم حيت غتسجلوا من بعد. Ok, donc غنوقفوا هنا باش ما نزيدش نشارجيكم، حيت كنت صراحه كنت باغي ندخل حتى les dérivées partielles و tangente à la surface، mais من الافضل تعمقنا بعد شي شويه في هاد les courbes de niveau، في les dérivées. Bien sûr مازال غادي نبقى نرجعوا les dérivées باش هكا ما يتنساولكمش. واش ما كاينين des questions؟ غنوقفوا، نخلي l'enregistrement. مرحبا بكم، des questions؟ واش كلشي مفهوم؟ 80%، 90%، 10%، 0%؟ Ok. Donc oui. ايش واحد يقول non؟ نجبد السمطة. Ok. Les exercices، صراحه تنقلب تنشوف الا لقيت شي كتيب بحال هكا. كتوبه صراحه ما كاينش بزاف هاد le type ديال الاخر، ولا ما عرفتش، مازال ما قلبت. دابا نقلب لكم ونحط لكم. Ok، مازال غادي نخدمو bien sûr بزاف ديال التمارين، donc je pense نقدروا نساليو بكري ونبقاو نخدمو les examens. Donc الا لقيت حتى des problèmes ديال les examens ديالكم. ال topologie غير تمرتيني لا رجعتيني لل topologie. هذيك حاولوا تقاتلوا معاها. فهمتيني؟ ال topologie حاولوا تخدموا تفهموا هذوك les démonstrations ديال ال cours ديالكم وصافي. او démonstration ديال ال topologie راه vraiment خصها حفاظه. كتعاود démonstration انت كتحفظها، ما يمكنليش نقول لك كتفهمها ولا، حيت العالم اللي حطها هكا. هي كتفهم، ماشي ما كتفهمش، mais باش تبقى عاقل عليها خصك ضروري تبقى تخدمها وتعاودها وتخدمها وتعاودها. Donc حاولوا تقاتلوا الدراري مع ال topologie بوحديتكم. راه عطيتكم واحد ال PDF، جوج ديال les PDF زوينين فيهم les démonstrations كاملين. حاولوا غير تعاودوا les démonstrations تفهموهم. Donc هذا هو les exercices ديال ال topologie. Bien sûr نقدروا نديروا des exercices في les normes وفي distances، حيت حتى هذوك كيتحطوا، donc هذوك نعاودوهم. هذوك فيهم شويه ديال l'analyse، الاخر غير l'algèbre. Oui, هذوك les preuves وحتى la méthode. مثلا شي راه كنت حطيت لكم واحد ال PDF، قلت لكم تبعوا لا، مثلا كيقول لك montrer بان شي حاجه est un ouvert، ها شنو خصك démontrer. الا بغيتي تبين شي حاجه est un fermé، ها شنو خصك تبين. Ok، donc تبعوا هذوك les méthodes ونفهموا les définitions اللي كنا درنا ديك الساعتين الاولى، 3 السوايع الاولى. Ok, oui، كيدخلوا حتى les suites، حيت كاين علاقه ما بين les fermés وما بين les suites. Donc بامكانك تبين بان toute suite convergente كتكونفيرجي في، الا كانت كتكونفيرجي vers واحد le point اللي ما كتنتميش للاخر، كتقول بان n'est pas fermée. Donc كاين بزاف ديال توشيات ما هضرناش عليهم، mais حاولوا تضبطوهم، حيت la topologie كما قلت لكم نتوما واغلبيه ديال الدراري راه ما عندهمش، c'est un cours اللي هو fondamental، راه كيعطيكم غير des idées قليل. غير هذوك les profs كما قلت لكم ديال مراكش و ديال شي وحدين هما اللي كتلقاهم des profs واقيلا ديال SMA في la fac وكيجيبوه لكم يمرتكم. C'est bon, donc غنحيدو l'enregistrement.